قبل كل شيء نهنئ المسافرين وجميع رفيقات، ونقول نبارك ل YPJ انتهاء الدورة. طبعا كما يعرف الرفيقات أمامنا مرحلة حاسمة، ونقول في هذه الذكرى هذه المناسبة بأن العدو لن ينتصر، وما دام نحن على الأقدام وسلاحنا في أيدينا فإن النصر سيكون حليفنا. ونحن كما قضينا على داعش سنقضي على الاحتلال، جميع الاحتلال، سواء العدو الداخلي أو الخارجي. أقسم بالله العظيم، أقسم بالله العظيم أن أنفذ، أن أنفذ كل ما تعلمته، كل ما تعلمته في أكاديمية الشهيدة روجدا منبج، في أكاديمية الشهيدة روجدا منبج، دورة الشهيدة هيلين جودي، دورة الشهيدة هيلين جودي. وعلى هذا الأساس، وأمام ذكرى، وأمام ذكرى شهداء الثورة، شهداء الثورة، وقدسية تراب الوطن، وقدسية تراب الوطن، وقوة الشعوب، وقوة الشعوب، وبكل مقاييس، وبكل مقاييس، شرفي العسكري، شرفي العسكري، أقسم، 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 أقسم. طارق، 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 طارق بالنصر. شكرا. اليوم تخرجنا من أكاديمية الشهيدة روجدا منبج، دورة الشهيدة هيلين جودي. اليوم تخرجنا واحنا كثير مبسوطين، ونتمنى من كل امرأة سورية عربية تنضم لوحدات حماية المرأة. وأنا انضميت لل YPJ مشان أحرر نفسي وأحرر كل امرأة عربية سورية تنضم لل YPJ ونحرر نفسنا. لهيك أنا اختاريت ال YPJ، لأنه هي وحدات حماية المرأة ودفاع عن النفس ودفاع عن الوطن وعن البلد، ونحرر الأرض من العدو مشان ما بيجي على أرضنا ويحتلنا. هيك انضميت لوحدات حماية المرأة، وأتمنى من كل امرأة عربية سورية تنضم لل YPJ مشان تدافع عن نفسها وعن الوطن وعن أرضها وعن بلادها كلياتها.